التوحد فعلا معركة، وعشان تقدر تفوز بيها وتخرج ابنك من التوحد لازم تبقى فاهم التوحد بيعمل ايه في ابنك، وازاي بيغيره، وازاي بيحوله من شخص الى شخص. ولو فهمت ازاي التوحد بيتصرف في ابنك وازاي ابنك بيتعامل، هتقدر تواجه التوحد وتقدر تنقذ ابنك منه. خليكم معانا، والنهارده هنعرف ازاي طفل التوحد بيتصرف، ازاي بيتغير، وازاي تبقى فاهم كل حركة هو بيعملها. خليكم معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على التوحد بيعمل ايه في الولد، وازاي الولد بيتغير، وازاي طريقه تفكيره بتتغير. لان انت لو فهمت ابنك اللي عنده توحد بيفكر ازاي وايه اللي بيدور في دماغه، هتقدر تتعامل معاه بشكل صحيح. فالنهارده هنشرح كل الكلام ده، لكن قبل ما نشرح احب انوه ان شاء الله الدكتوره حنان محمود طبيبه امراض التخاطب المتخصصه في التوحد هتبقى موجوده في الامارات العربيه المتحده في اماره عجبان ان شاء الله بدايه من الشهر القادم شهر 6. وان شاء الله هسيب لكم تحت في التعليقات الارقام التليفونات التواصل مع الدكتوره حنان. نرجع لموضوعنا. اول حاجه لازم تبقوا فاهمينها ان طفل التوحد بيبتدي يتغير بدايه تقريبا من سنه لسنه ونص. اول ما يبتدي يفهم، ادراكه يتحسن، الاشارات العصبيه تبتدي تطلع بقى من عينيه ومن ودانه ومن حواسه، ويبتدي يفهم علاقات ما بينهم وبين بعض. المشكله ان الاشارات دي بتبقى نوعا ما عند اولاد التوحد بشكل خاص بتبقى قويه ومزعجه بشكل شديد. فطفل التوحد بيستسهل يقول لا خلاص، بما ان الاشارات دي مزعجه انا مش عايز اتواصل عشان ما تجيليش الاشارات ديت. فبيبتدي ينفصل ويبتدي يبعد شويه بشويه. واول حاجه بيبتدي ياخدها عشان خاطر يواجهك ان هو يبتدي ما يردش عليك، او باللهجه المصريه يبتدي يطنشك. فانت للاسف الشديد بتقع في الفخ دوت. واول حاجه تبتدي تفكر فيها ان هو مش فاهم، ان هو مش عارف. ودي اول غلطه انتوا بتقعوا فيها وانتوا بتتعاملوا مع طفل التوحد، ان انت تبتدي تقتنع انه مش فاهم او مش عارف. هو فاهم وهو عارف، لكن المشكله هو قرر انه ما يتعاملش معاك، لان الاشارات اللي بتجيله العصبيه اللي توصل لمخه نتيجه التعامل معاك بتضايقه، فهو مش عاوز يتضايق. طب ما هو في حاجات هو بيحبها وبيبقى عاوز يعملها، مثلا زي ان هو عاوز يخرج مثلا على سبيل المثال، تيجي تنادي عليه بيرد. نعم، لان الاشارات اللي بتجيله بتضايقه، فهو ما عندوش استعداد يعمل حاجه بتضايقه الا اذا كان هناك مصلحه هتوصل له نتيجه التعامل دوت. بمعنى اشارات بتضايقني بس انا بحب الخروج، خلاص اوكي، عشان الخروج انا هتحمل الاشارات دي. فبتلاقيه ما بيتواصلش معاك الا اذا انت هتديله مصلحه او ياخد حاجه هو بيحبها. عشان كده اول خطوه لازم تبقوا فاهمينها كويس جدا، ان انت لازم تمنع طفل التوحد ان هو ما يدكش رد فعل. انت ما دام اتواصلت معاه لازم تبص لي، لازم تسمعني، لازم تبقى موجود. ما تسمحش وتشوف ابنك اللي عنده توحد عمال يبعد عنك شويه بشويه وانت قاعد تتفرج عليه. انت كده بتساعده، انت كده بتقول له اتفضل يعني كمل في سكه التوحد. انا كوالده او كوالدته كويس، انا ما عنديش اي مشكله خالص، اتفضل امشي في سكه التوحد زي ما انت عاوز وخلاص. ولما بتحاول تتواصل معاه وحاولت مجرد او جرؤت ان انت تحاول تخرجه او تتعامل معاه، بيبدي بقى بخطه الدفاع بتاعته، ان هو يبتدي يعيط، ان هو يبتدي يبقى منزعج بشده. فانت اول ما تشوفه بيعيط وبيرمي نفسه في الارض، فبتبتدي لا خلاص مش عايزك تعيط، فبتسيبه لوحده وخلاص. هو بيبتدي بقى ينعزل عنك شويه بشويه لغايه ما يتحول الانعزال ده ويبقى عاده. خلاص انا بقيت متعود ان انا قاعد لوحدي بلعب لوحدي واموري تبقى كويسه. والمشكله بقى الاكبر بالذات في الامهات ان هي بتبقى شايفه طفل التوحد بالذات في بداياته ان هو طفل مريح ولطيف جدا. بمعنى الولد بتسيبه قاعد يلعب لوحده، قاعد على الموبايل، قاعد على التلفزيون 10 ساعات، هي يعني ما عندهاش مشكله، بتروح بقى تخلص شغلها، بتعمل اللي هو اللي عايزه تعمله. عاده ملوش طلبات كتير الا وقت الاكل، فهو بالنسبه لها الطفل مش مزعج، فبتبقى مبسوطه جدا. بس هي مش حاسه ايه اللي بيحصل، هو عمال يبعد ويبعد لغايه ما العلاقه ما بينكم تكاد تكون صفر. تاني بس عشان الناس بتفهم كلامي غلط، انا ما بقولش ان التلفزيون او الموبايل ليهم علاقه بالتوحد على الاطلاق. يعني الكلام ده خلاص ثبت، والقصه دي ما فيهاش كلام ان هو قصه جينات. ولكن التلفزيون بيساعد طفل التوحد انه ينعزل. هو امنيه حياته ان هو مش عاوز ازعاج،
مش عايز كوميونيكيشن، التواصل مع الناس والهات والخد ده بيضايقه جامد جدا، فما بيبقاش عايز يعمله. فبالنسبه له افضل وسيله ممكن يهرب بيها من التواصل مع الناس ان هو يقعد لوحده، وافضل حاجه يعملها عشان يقعد لوحده ان هو يقعد يتفرج على التلفزيون او يقعد على الموبايل او يقعد على جنب وهي ماما يعني سعيده جدا ومبسوطه. ودي مشكله كبيره جدا. انا في وجهه نظري لو التوحد من البدايه قررت ان انا لا، انا مش هسيب ابني يبعد عني وهاخده في حضني ويفضل معايا، انت في المطبخ معاكي، في كل حته معاكي، في اي حته معاكي، ده بيفرق كتير جدا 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 مع طفل التوحد ان هو بيبتدي يتحسنه. النقطه الثانيه، اول ما بتبتدي تحس ان الام عندها مشكله مع الولد، ابني ما تبتدي بقى الاعذار. وانا في وجهه نظري اكبر مشكله مع الامهات هي قصه انها تدي له عذر. طب انت حاولتي تعملي تواصل مع ابنك، انت يعني والولد ما تواصلش، الاعذار بقى تبتدي تطلع. انا ابني مريض، انا ابني عيان، انا ابني ما بيفهمش، انا ابني سامع عنده مشكله، طب يمكن هو مش عارفها، طب هو عايز يتعلمها. اعذار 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 اعذار. وده يعني ده انا في وجهه نظري بسميه الاعذار دي هي طريق الهلاك. يعني انت لو عايز تفقد ابنك التوحد تماما، ابدا اخلق له اعذار. يا سيدي الكريم، اوعى تدي لابنك اعذار، عامله زي ما بتعامل الطفل الطبيعي. يعني انت ابنك لو ابن على سبيل المثال موضوع الرد على اسمه، لو انت عندك طفل مثلا عنده 3 سنين والطفل ده ناديت عليه مرتين وما ردش عليك، انت هتتقبل هذا الامر ولا هتروح انا مش بنادي عليك، انت ما تردش عليا ليه، وتحسس له ان انت غاضب عشان انت ما ردتش على بابا؟ تيجي بقى عند طفل التوحد كويس تنادي عليه مره واثنين وعشرة، الولد ما بيرد، اصله مش فاهم، اصله مش عارف. لا يا ماما، هو فاهم عارف مدرك، لكن هو مش عايز يرد عليك. يعني ارجو ان الامهات تفهم القصه دي. هو مش عاوز يتواصل، مش انه مش قادر يتواصل. في فرق ما بين الاتنين دول. فانت لازم ما تبقيش يعني بتعاملي ولادك بطريقه وبتطلبيهم ان هم يعملوا حاجات معينه، وتيجي عند ابنك اللي عنده توحد لا هو مش قادر. طب خلاص، انت بتقدمي له على طبق من فضه فكره يلا خليك لوحدك، اعمل العالم بتاعك، اعمل اللي انت عاوزه، ماشي. واذا حاولتي مجرد بس محاوله كده على استحياء ان انت تعملي تواصل معاه، فورا بيبتدي بقى يعيط ويبتدي يتنرفز ويبتدي يرمي نفسه في الارض. هو بيبعت لك رساله بيقول لك فيها ايه؟ ما حدش دعوه بيا، انا في العالم بتاعي، ما حدش يجي ناحيتي. وانت اول ما تشوفيه عمل كده، طب خلاص اوكي خلاص اعمل انت. او مثلا لما يجي يعوز حاجه وما ترضيش تديها له كويس، يبتدي يعمل يخش في تانترم. هو التانترم دي هدفها حاجه واحده بس، انا رئيس المكان ده، انتوا هتعملوا اللي انا عاوزه، ويبتدي يفرضوا عليك. فعشان كده لازم تبقى فاهم كويس قوي هو بيفكر ازاي. هو عاوز يستقل بحياته، عاوز يبقى له حياته الشخصيه، ويفرض عليك وتتعاملوا بالطريقه اللي هو عاوزها. انت لو سكتي على هذا الكلام خلاص، انت بتقولي اتفضل كمل في التوحد زي ما انت عايز، ما فيش الكلام ده. يعني انت لو عايزه تحاربي التوحد فعلا لازم تبقي حاطه في بالك لا، انت مش هتتصرف تصرفات التوحد، وانت هتبقى معانا، وانت هتتواصل معانا. عايز تعيط براحتك، اتفضل رايح عيط زي ما انت عاوز، بس اللي ماما عاوزاه هو اللي هيتم. هتقعد معايا مش هتسيبني، ماشي؟ هتعمل ده، هتنفذ ده، هديك امر هنا، هتعمل هنا، هتبقى معايا في الحته الفلانيه، هتعمل كذا هتعمل كذا. افرضي عليه التواصل. ما ينفعش تسيبي ابنك عايز يفرض عليكي ان هو ما يتواصلش وانتي توافقي وتقولي اوكي خلاص انا ما عنديش مشكله، وتقعدي بقى تعيطي او الى اخره. النقطه الثانيه برضو اللي عايزين نتكلم فيها، امهات كتير قوي بتبقى عندها مشكله كبيره جدا انها بتروح تودي الولد مركز، والولد ولنفترض ان هو في المركز ده بيتدرب بشكل كويس جدا، بيجي يرجع البيت ماشي بتسيبه. خلاص انا عملت اللي عليا، انا وديت الولد المركز والولد ماشي كويس والامور كويسه. لا، ما ينفعش الكلام ده. يعني اذا انت اشتغلتي معاه كويس، المركز اشتغلوا معاه وجي روح البيت، انت سايباه حر يعمل اللي هو عاوزه. طب ما انت نفس القصه، انت بيقعد فتره طويله قاعد لوحده ما بتتواصليش معاه، وانت سايباه نفس القصه، بتقولي اتفضل كمل في سكه التوحد، انا كماما انا ما عنديش مانع ان انت تبتدي تكمل فيها. فمن النهارده لازم نغير الكلام ده. انت لو عاوزه تحاربي التوحد فعلا لازم تقفل التوحد، لازم تواجهي التوحد. لا، التوحد مش هياخد ابني وتفضلي تضغطي، لا، هتتواصل، هتتعامل، انت موجود معانا، انت مش هتسيبنا. لو انت عايزه فعلا الحرب دي تنجحي فيها لازم يبقى ده في بالك. يعني ما هو ده مستقبل ابنك. لو انت ما قدرتيش ان انت تقفي في وش التوحد وتمنعي ابنك ان هو يروح هناك، طيب الولد ده هيدخل مدرسة ازاي؟ هيتعلم ازاي؟
هيشتغل ازاي؟ هيتجوز ازاي؟ هيخش جامعه ازاي؟ هيبقى له حياه ازاي؟ هيعتمد على نفسه ازاي؟ وطفل التوحد قادر على هذا الكلام. لكن لو انت من البدايه قررت ان انت مش هتسمح له ان هو يبعد عنك، مش هتسمح له ان هو ياخد طريق التوحد ويبقى منفصل عننا، مش هتسمح له ان هو يعمل قوقعه يحط نفسه فيها وتبتدي تقعد تتفرج عليه، ما ينفعش الكلام ده. فانت لو ما اشتغلتيش مع ابنك كل يوم كل يوم وانت قاعده معاه على الاقل 4 ساعات، يبقى انت ما بتحاربيش التوحد. لو انت سيبني ابنك يستخدم البكا في التعامل معاكي ورضيتي، يبقى انت ما بتحاربيش التوحد. لو سبتي ابنك ان هو طول النهار عمال يتحرك حركه مفرطه وانت شايفاه بتتفرجي عليه وما تمسكوش، لا هتقعد وتجبريه ان هو يبتدي يقعد معاك وتبتدي تزودي فترات القعاد، يبقى انت ما بتحاربيش التوحد. يبقى انت شايفه ابنك بيتغير وقاعده تتفرجي، واقصى حاجه بتعمليها ان انت بتقعدي زعلانه عليه. التوحد ما بيروحش بكده، التوحد بيروح بالتعب والمجهود والشقة. ماما هتتعب ولازم تتعبي عشان الولد ده يبتدي يتحسن. واول حاجة تعمليها في المعركة بتاعة التوحد عشان تنجحي فيها، اوعي تسيبي ابنك ينفصل عنك، اوعي تسيبي ابنك يبقى له حياته وطريقته واسلوبه، ومش كده بس، وتسمحي له انه يفرض عليك الكلام ده. الله يكرمك يا سيدتي، الله يكرمك. لازم دايما يبقى في بالك ان ابني هيتحسن وهيبقى كويس واموره هتبقى جيده. ما ينفعش تخلي ابنك هو اللي يشدك للتوحد، انت اللي لازم تشدي لابنك للحياه بتاعتنا واسلوبنا. يا رب ان شاء الله تكون المعلومات دي فادتكم وتساعدكم ان شاء الله في مواجهه التوحد. ولو في اي استفسار او اي سؤال انا ما عنديش مشكله، ممكن تحت في التعليقات له علاقه بهذا الموضوع، واللي عنده خبره قبل كده في الحرب بتاع التوحد يا ريت يكتب لنا التعليقات، ويا ريت نعمل سبسكرايب واشتراك للقناه بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.